PDF يركع أسمر أخوتو يكادين يرد calculation نحنا خانتا إنا نبل نيرنا نسيلكم كل جزء ناي إيرترا قداي يفتح كل جزء أوش إيرتراي سلازم ناي إيرترا قداي إيرترا وخون كايها اتفتحوا إنا نبل نيرنا شعو بزحات سبات كساب نعانا اليوم حجتهم حواتنا أنت إنا اللي نمشعو تجراي تعوت مبالكم شجراي كونن بزعبا نتجراي محجاسكم شجراي كونن مسحواتكم جراي تباسو قبل علينا زوردوه سألمة شو تذكروه قال خافت سألمة نعاي كساب فيديو تاتين دام تأخا إزت تجراي اللوه بزعت تجراي سنتاي سلا زي بلنا تجراي تعوت سلا زي بلنا تجراي تعوت زي بلا كابانا فله تجراي تعوت زي بلا مشارفتنا خونا يكلني زبها للوز نبر زمن تشبشب تعنقد أسمر خطوي كعلي درفتها دق في نيرو كساب عد بتنتبه أي قد سنة راح السرعة زي تعالي نيرو إذا نايت مالي تاريخي زو مزقوبي حجانا أنت اليوم مسيركم أب تاريخ ناي من الشاسر ناي تاريخ لنا حجي ناي من الشاسر ناي زنبرو أبوتاتنا ناي تاريخ قداي مصوم زباسي بالنا قال اترف انتاي كوينكم خوينم سناتهم من رجاي ابز زمن زغن ملشا كونتنت زبحالو دقتاوت لونا وزو ملشا كونتنت تاي مسيلكم نمنتاي يعصبوا له ايفلطونيم كافت زعصبوا زلو سرنا يبلو من صاما زغونه ነገር يبلو من البات تومات توب زلو قال قرابو قراس يروح بيخون نابزني ابي احمد نمصا نابزني تግራይ ክንቅጽሎይና نابزني ابي احمد نمصا ني ابي احمد نمنتاي 5 ابي احمد سرح زلها تلكان حدا علامه يبلو انتاي علامه انتاي تركب تخل نسخه مغنيات ابي احمد نصور علامه نصور متكلن አለው ابي احمد بحري يزدلي يزم زلو بمسرته ابي احمد ኢሳያስ አፈወርቅ ዲክታተር ስለዝሆነ ናዓና ኢትዮጵያ ሓደጋ ስለዝሆነ ይኮነን ዝብሎ ዘሎ بنصور ابي احمد ኤርትራ بحري የድሌና ትብላላ ስለዚህ እዚ መንሽሙዝ ابي احمد ኢትዮጵያ بحري የድሌና ትብላላ ይዝምኒዮ حجزهم دقتاوتي ወይ ዝሆነ ቆልዓ መጽዩ مس ابي احمد كسرح كله علامه خገልጽ አለው እንታይ ጥቅምታትካ حجب زحالف اب ትግራይ ዝነበረ ኹነታት ደሰይ ምሽትኒዮ ንዓና ንሕዋቶም ندق عدهم ندق هاجرهم تقرأي تعود سلا زي بالكم صلاتيهم تباهيلنا حج عين رسعنينا ناتنا على ما خان تصرتينا نتصرتيا بقول ما بدلاي فتحي حدش ديكتاتور عسمرا خير قتينا نقالس سو كلاتكم غازي تردوا واحد ነገር አለው ድምጽና ነስመራ ስለዚ ኸይዲና 10 ጊዜ ንዛር ናሁ ማይ ኮና ንዛርበኩም አብዚ ታለና መስኹም ስቆል ንሕና ድምጽና ተኺላ ተቆራሪ አስመራ ያታቱ ሶ ሁሉ ጊዜ ህዝብ ኤርትራ እንታይና ንብሎ ህዝብ ኤርትራ ተጠንቀቅ ዝገደዱ በላዕተኛታት እዩ ኣብ ኤሮጳ ዝገበርኩም ሁሉ ንፈልጦይና ታሪክ መዝጊቦይ ንዓና ከይተረፈ ምዘውፀው ኮ ይጽና መንግስቲና እንዳበልካ ዝተገብረ ፍንጭራ ኩሉ ሰብ ፈልጦይ ንዓገስ ኸኒና ምስተወጋዓ ካሰጥልካ ከተፈራሩና ክድብሉና ክንቀትለኩም ኢና xሳብኩም ባል ተበጽሕ ኮይ ሶ ጽባሕ ንጎዞም ሰባት እዚኦም እንድሕር ደኣ ኣብ ኤርትራ ስልጣን ሒዞም ኣነ ክነግረኩም ዶ ብረሻሽ ክርሽንኩም ኹልዮም ክትንቆለኩም ካብ ከምዚኦም ሰባት ዓይነት ትመጽፍት ይሄላ ስለዚህ ኣብ ኤርትራ እንደልዩ ንሕና ፍትሓዊ ሰብ የእምሩ ዝሰርሕ ክራዳዳ ዝኽእል እምበር ንሕና እንደማንም ተቆቲቱ ኤርትራ ኸይዱ ካልኣይ ግዜ ከሳቂና ይንደልና ዓሌታው ወዲ ዓሌታው ዝሕዞ ስልጣን ይንደልና ብኤርትራ ንምንታይ ኤርትራ እንድሕርኩም ኮይኑ ገደል ዘይተኣቱ ብዓሌታውያን ክንምራሕ ይኮንና ንሕና ለውጢ ንጠልብ ዘለና ኣብ ዓድና እዚኦም ዋላ ገሊኦም ብሽም ወዲ ዓሌትና ይኮንካ ኢሎም ዓፅሞ ቆፂሮም ሰብ ክቆትሉ ዝኽእሉ ሰባት ኣለዉ ውሑዳት ዳ ክኾኑ ይኽእሉ እምበር ኣለዉ ኣይተመንዎም ገሊኦም ከዓ ጉቱር ፅላዓት ኣለዎም ፅልኢ ኣብ ውሽጦም ዘሎ ክትገልጾ ይትኽእልኒኻ ዝዛረብዎ ይፈልጡም እዮም ዝገብርዎ ኸ ኣይፈልጡም እዮም ንሕና ፀሪፍናዮም ኣይንፈልጥ ኣልዒልናዮም ኣይንፈልጥ ሽሞም ብፍላይ ኣነ ሳይትንክፎም እኔ ኸማን ብዙሕ ግን እንታይ እዮም ዝገብሩ ንሶም ኩሉ ግዜ ኤርትራዊ ኣተሓሳስባ ዘለዎ ሰብ ቀዳማይ ታርጌቶም ገይሮም ንዝሓለፈ 4 ዓመት ሰሪሖም እዮም እዚ ኸ ካብ ታሪክ ዝሕባእ ኣይኮነን ዝሓለፈ 3-4 ዓመት ንዝሳዕስዐ ባንዴራ ንዝገበረ ጀስ ኤርትራ ንዝበለ ሰብ ጥራሕ ከም ፀላኢ ኣቐሚጥካ ክንደይ ነገራት ተኻይዱ እዚ ኸ ታሪክ መዝጊ ኣይንርስዑና ክትቅበሎ ኣለካ ንምንታይ መሲልካ ምክንያቱ ኤርትራ ስለዝበልና ባንዴራ ገይርኩም ኢልካ ክንደይ ባእሲ ነይሩ ታኹምኩም ዳስኹም ባንዴራ ትገብሩ ኣለኹም ካ መፅዩ ስለዚ ከይድካ ትመንገዲ ግን ንሱ እዩ ነይሩ እትኾንካ ናበላ ርኤና ተበልካ መወዳእታ ጠጠው ኮይና ሕጂ ኸ ምልሻ ኹንትነት ካልኣይ ግዜ ምስ ካልእ ፀላኢ ኮይነ ክሰርሐ ምልሻስ ክትከውን ደለኻ እንታይ ኻ ክትረብሕ ደሊኻ ኣነ እኮ ወዳሓትናኻ እኳ ወዳ ሓወቦኻ እኳ ደይ ስቕልካ ገሌኻ ኮስ መራ ስለ ዝዓበና ጥራሕሲ ደቂ ሓወቦታ ደቂ ሓትነታት ኣይመስሎምን እዩ ዓፅሚ እዮም ዝቓፅሩ ከምኡ ተልክያም ታፅፎት ነገሩ እንታይ መሲልኩም እንድሕርዳ ወዳ ሓትና ምዃንካ ቁፅር ኣቢልካ ነገር ኣቢልካ ወይ ወዳ ሓወቦ ምዃንካ ወደኮም ወደሞም ቁፅር ኣቢልካ ኣነ እኮ ብዚኣ እኮ የገለልካ ዋላ ሸውዓተ ሰጊርካ ኣብ መበል ሻምናይ
نخص زولدتا نخص تلك باكر نسخة حاونا عندي حما معلت وعندنا مريم زبلخا كل بوليتيكا بزول فوشو زي الله تم صبغتي زي صبغت الله تم زا باللي شغمتنا زي الله تم صبغتي حجي هذا جزء زتصلوها بحسب قونا يكون قدام بحبر عينها ونتصلوها كمزي ود اسمع انت وانقاس كمزي ود اسمع انت وانقاس ود مشالو ود بتناتو ما تحسبس ود عند مخان كوالاس ايفولتني حجي قاليهم انت يابزو نازلو مسيلكم دق حاوبونا دق كونا دق امونا دق حتننا حجي انت يلومنا بقدا ابز حلفه قد صلاتيهم يلومنا صلات تግራይም زيهم يلومنا انت يجرنا تبلكا ጭብጥ የለ مستግራይ ይሁን ምስ ኢትዮጵያ ዝሁሉ ዝምድና መሰረታው አንድ ማከል ናይ ህዝብ ኤርትራ አክቢር ካይ ዝግበር እሱኩም ግን ኩሉ ነገር ይሁን ክሾጥ ፈቲንኩም ጄኖሳይድ ተገይሩ ክሳብ ሕጂ ጄኖሳይድ ስፈጽምና አልኩሚና አታክሶሱን አንዶ ዋ አታሰሩና አንዶ ኮ ይዘለት ዛንታ እሰሩዎም ንሰራዊት ኤርትራስ ክሰስዎ ተዘይ ከሰስኩም መልካስ አመሬት ፈፈውት ብል ዋ አደይ ተዘይ አሰርኩም መልካስ ኦይት ብል አደይ ተዘይ ቀተልኩማ አደይ ተዘይ ሓረድኩማ ትብል ከመ ዓይነት ራይወት ዘረባ ሕጂ كمز وردت التاريخ نايزخون عالم ترى يفلتني التاريخ عالم كمز زبالة كدعات اي تمزقبن كساب حجي عندنا بقى عندنا عدينا ابونا نأسر الكاس هو كنت تقبل بيت فردي يخيدو قدياتنا بيت فردي يخيد نابز بتصحنا بصحيا كنت زبرسي ففو قتلناكم هنا اسي رشيناكم هنا نيركابو اين بركا أتاقدو فيلنا تمال لومي بوغن تقرأي كانتا يلوم نحنا برت زلوه كبرتات انتا يليوم مسيلكم عمزا حالة فزكور تغنكم نتزر يو حاوزي خبره نتقراوا يفكر يتبال حساوي تبال بوستناتكم عمناتي بايواتيكم رأيوا كدمر 4 عمت زقبركوان نافتاناتنا رمت يم حجي انتا يليوم عنا نتموسى زلو ودزوا دبوب ودزوا ماكل ودشدش زباتات نزيئن زي فكره تقرأي يفكر يتيلكا نسوس حساوي له ويو حسو تقالي دحر عندي عمد إلنا كون إحنا نعانا دك حاتلهم دك حاوبهم دك أكوهم كلنا بشي ما سمر عند حرص اليومنا كم يجيرون حدا تقرأ ويفكروا هاو كمان حزبنا بمريت بتشرع مريت زي دارادر حزبي حجز نتقرأ حاونا مريتكم مسكن حدا تقرأ وايسي أنا رقت أني 4 عامت مسقبر حدا تقرأ واي بإرترا مريت كي وصلي لهم نابكالسي عبوتات ناس بنعاخي دبلون يرون نمنتاي مخنياتو أبوتاتنا مسمريت زلوهم زمدنا كبيديو حولنت وانا مسز بالسودان سيحون حوات النيلا أب سودان سبشجر أبكو تقمتنا كوينا أب سودان أبكارتو ما يتقمت أندي ززبي أدا سودان كنتايدو جيراتي أنا ززبي أبو سودان كنتايدو جيروي بمسرتو باي ذا واي وانا بحوا حتى بزنبرون بعد سابا ونيرنا عندنا قد اتعاليت النتي تشجر حجي نتمسك زلو خا ناتي هيكون انتو بلو حماسين سراي اكولوك زايدكا كتبا اسنداو عالكاس نتقراي كتفكرو نتقراي سحالا يخد كونلو تقراواي كافليتكا نحنا قدمينا نجرنا ينتقراوا اي تتعاشو زيوم سبات زيوم اب علماو حقي اب بوليتيكاو قرص يكونن دودو دلو اب سمعيتيوم دلو اب موداتا حزب تقراي نفتاناتنا يمت لومي بوغن تقراي سمع زلو دمصناي دمصنا دي سمع زلو ولا كون احنا أفت تصمدو بزح كستاي زي بلنا تخلنا قل إتا دمصناتنا أب تقراي تسمع الله حاجة أب تقراي تسمع الله نحنا مززولو ناي إيرترا سرعات زمدنا خنقبرينا ينو إيرترا دما بحران أولاونتان أبي أحمد كدفرخا ناتنا ربح يكونن يلو ناي من قال تسميلو من سعيرو موداتا اندا بخوخم داتا تعرفكم سعراتكم تقوس موايا تودي أكو حالي زربايلا كلمي حجي بعال جلسات شمام زي قدس قدوفو إذا تقبروا أزلهم سعبين كتمتسيا بجاهم إذا أي تقبروا اختبار كلا من يخسغا حفر يقدف السغا أموداتا أبي اللهم حج سادة يكونت المتسيا حج أبي الله حج سلازي ناغيري تونتاي بزو خوين بتي حجون كالاي جيغا خقبر يبولون إرترا لولاوي تهاجريا مسمانم كونكا ني إرترا خزمت يمبال مس أبي أحمد كا سألت أخدعات سر إرترا متكن موسى سلازي مس أبي أحمد كون كان نسبي إرترا كخدو إيه مالك مس جونوسايدر كوين خطفها كاي مالك at the same time نسبة تقرأيون مس أبي أحمد مخان مالك نسبة تقرأي كتنتكاي
1 مليون تمالة قتيلهم 30 مليون حج قطوفيهم كم بالي زي حسب بمسرته ناي إيرترا يمجمر تاز قد سني أفتاقوا جن ناي حبار استراتيجي نحران لو خوينو حزب إيرترا حزب تግራይ ناي حبار دبنا طفعت زنصلالوم تخوينها ككبرتاتهم حيزهم حباراو مسمرهم حيزهم بحساب كسرعها I don't have any problem with that مسرتاوي نطمناتنا جن أبي أحمد جونوسايدري قتالي بزعبا ناي إيرترا ديمقراسيا ጉዳይ ይኮነን እስኻ ድማ ዓደቦኻ ከተጥፍእ ምስ ማንም ኣይትተዓሰብ ታሪክ ይጽሕፍ ይዘሎ ዝኩሉ ራይዎ ተጻሒፍ ዘሎ ናይ ግዜ ደርጊ ናይ 50ታት ታሪክ ተጻሒፍሎ ከምዚ ጽባሕ ንጎስ ንስኹም ስልጣን ሒዝኩም ታሪክ ትጽሕፉ ይመስለኩም ኣፍታ ዓዲ ሰባት ኣሎ you have to understand that ሳክት ስኽልካ ኣይኮነን ንጽኢልካ ስልጣን ትሕዝከ ይመስለካ እንታይ ዝንዳ ዓለሙ ኻዲስ ኣይኮነን እኮ ስለዚ ታሪክ ይምዝግብ እዩ ኣብ ታሪክ ድማ ጽባሕ ንጎ ብኸመይ ትጽሓፍ ሕጂ ክትሓስብ ኣለካ ኣይትጻረፍ ولا ماس زربا صلينا امبر ጉዳይ ከይነጋፍ ሕዝቢ ከይንበታትን ኢልና امبر እንታይ ታርጌት ትገብር ኣለኻ ኖ ብሎክ ኣይትባሃልን ኢኻ ፋራ ኮፊ ካ ትሰምዕ ኢኻ እንታይ ብሎክ ገዲፊ ኣይብለካኒ እንታይ ጸማም ኢኻ ብሎክ ከተعرف ክትብጣኒ ኢኻ بحق ብለካ ኣለኹ ብሎክ ገዲፊ ክትዝበጥ ኢኻ بحق ብለካ ኣለኹ ሓራ ሆጻከ እዝኮ ማይድጋም እኮ ይግጭመካ እኮ ይዘሎ ክትግጭም ኢኻ በይኽት ከይዳ ብሎክ ዳ ቀደም ዝበልና እንኳን ፈትሐ ሚና ብሎክ ከተعرف አይደለካኒ ይዘሎ خبط بصك ብሎክ በለን ብለን እንታብ ገዛይ ኮይና ኣነ ደይ እዚያ ዘሎ ተሊፎንካ ቋሕማ ብሎክ በላ ማዕልኻ ኣው ሕጂ እንታይ ዘሎ ተዘረባ እዞም ገለ ተጋሩ ሕዋትናኻ ሜሮን ኣነ ኮይ ምልስኒ ከም ትፈልጡኒ ግን ገሊኦም ተጋሩ ለውስ ከምዚ ንሕናስ ፖለቲካ ክንሰርሕ ዘደና መትከልና ንጹር እዩ ኣብ ኤርትራን ኤርትራውነትን ምዘይዋገ ትግራዋይ ካብ መሰረቱ ጽልእ ነይርና አይፈልጥን ኤርትራ ከም ሉላዊት ሃገር ዝቕበል ዘበለ እንታይ ትገብሮ ተኽብሮ ንኣብነት ምስ በዓል ፕሮፌሰር ተኽሉ ዲዮም ገለ ዝበሃሉ ንሕና ሽግር የብልና እንታይ ሽግር ኣለና ምስኦም ምስ ማሕሪ ዮሃንስ እንታይ ፀገም ኣለና ንሕና ወላሓንቲ ምስ ቢንያም እንታይ ሽግር ኣለና ኣብ ትግራይ ወላሓንቲ ስለዚ ንሕና ምስ ኩሉ ትግራዋይ ግን ወይ ምስ ኩሉ ኤሊት ትግራዋይ ግን ሓደ ገለ ዝበሃል ግን የለን ኤርትራ ሉላዊት ሃገር ነዚያ ዘኽበረ ትግራዋይ ካ ሓውናይ ጎረቤት ናይ ሽግር የብልና እዚኣ ናይ 10 ዓመት መትከልያ ካልእ ወላሓንቲ ኣብ ሉላውነት ኤርትራ ዘይደራደር ንህዝቢ ኤርትራ ዝኽብር ዘበለ ኩሉ ሓውናን ፈታዊናን ፑንክት ቱዳ ናይ ኤርትራ ሉላውነት ዝግህ ዘበለ ኩሉ ቀዳ ጸላይ ናይ ማዕረ ቀዳማይ ጸላይ ናይ ናምሰው ኣብዚያ ነጥብ እዚያ ክማጎት ዝኽእል ሰብ ኣሎ የለን ነጥብ ለካዲ ካባና እንታይ ዋላ ክንሕግዘኩም ተበልና ብቐዳይ ንሓደ ቆልዓ ምስ ዘኪርኩም ክንሕግዘካ እንታይ ደሊልና እንታይ ከም ዝደሊ ጠፊዎ ወላ ኣብለካ ኣለኹ ክብሮ መዓርከይ ወላ ለዓዚም ኣነ ክብሮም ለካ ኣለኹ ታሪክ ከይድገም ክንጥንቀቕ ኣለና እዚ ስኽኢልካ ብጉልባብ ሻዕብያ ጉያ ኣይጠቅምን እዩ ሕጂ ኣነ ርስን ዝበለ ክትዕ እየ ዝደሊ ካብቶም ድሓን ዝኾንኩም ክትዛረቡ ትኽእሉ ስኽኢልካ ቆልዑ ይኮንና ንደሊ ሕጂ ስኽኢልና ዘዝመፀ ቆልዓ ምፂና ኣብዚ ኣይንደሊ ድልድል ዝበልኩም ሰባት ክንዘራረብ ትደልዩ ተለኹም ኣብዚኣ ክንዲብ እንሆ ሜዳ እንሆ ጎልጎል ክንዘራረብ ደብዚያ ትግራዋይ ኩን ኤርትራዊ ሙጉት ኣለን ትብል ተኾንካ ክንዛረብ ንኽእል ኢና ግን ሽወያ ክስታይ ክትከውን ኣለካ ታታይ ዝብል ዘሎ እዚኣ እታ ግደፎ እንደመን ኢኻ ስኻ ተሕቡ እንታይ ገሊኹም ክትማጎት ትደሊ ግን ንሕና ማንም ምስኪ ወለዶይ ሃፍቶም መፂሎ ጣዕመኻ ኣሎ ድሓን ሃብት ወለዶይ ብሃፍቶም ምስኪ ክንጅምር ኢና በዓል ሃፍቶም ኣሎ ኦኬ ካልእ ጣዕመ ክነምፅኦ ኢና ኤኮ ሓንሳብ ቪድዮ ከፍቴ ሓንሳብ ቪድዮ ከፍቴ እንዳበልካ ልበይ እንዳጥፋካ ኣለኻ ክብሮ መዓርክ ጥዕሚሉ مرحبا يا ماندي كم يجعرك كم يكنيهم مزقنا دي سلامي سلام كم يبوغنك ولا دي فيديو لا تفتح لي حتى مكان لو انا بصراحه خازنها كان ميري ما شاء الله بصراحه دي خاله غزي خازنها ابغى هذا الهوغن حسب كيف في فيديو اوكي حرك دعم بالمسافتهم كتصدق راي تاخذوا ممكن له أنا أقول ما قد دخل زابيتنا ما يكون مدوارنا تتقمكم لا شجر كوي. كشي بس اللي نزل عبد الله حاول نجمر. ووا كوينا نجمر حجر. هفتو ما ميكنيها.
ميري سلام بي دارين بو خاندي خا تخلخ أنا سكالتيف كا دكيسكا سكالتيف كا متساندي الفرتو حق عندي هذا إنه أبقى سكو حدا جزي خوفي الكام حدا رونالد أنا سنجازل زين هاي كلها تنحم عمي هو موتا دا قال سدا مسوا عندها فتوما ورح زي مدك أسكو تصير يبلعون كهمة سكويت صباح أنت دا خوينا دا لا تهاجروا قداش ندرسنا يا نفسنا نفتنا هو سادة تشجر تام تحواس كشجر مونغو ما يزحل الرأي كامش لزغانة دمت ما أربعة بالله سكي لا I think دمت أورك سايكوين على حجة أوكي حجة تبغى متي خلها أنا حاب نستاي حجون بيلا متي خلها أوكي وين حجة دام اوكي زغونه سلام طعامهم بدهلا حفشه وصلنا كان دي صنيحه كوني لي اتي بزح ونياتكم بزحياتكم كاني خساتر سيدل نير بزح حاجه داس خساتر اي كلك نيري بفلا افضل اي نو نمن تارجت غيركا تزارب لخا فلط اني ولا زي جو تزارب كلخا مالتي بزعبا من تاي تزارب لخا فلط اني اوردون أبلغلها هو بزح نجار رجعت كمخلون خلي أردني بزح إيموشناليتي نيريب زحلف بزح عبتيك قال سنزنا برسب في الله كور كوصيل كختريون أبو خطولون ببينون عودي هجي كمزي سمعك هتاني هسي مرة متصاب كمزي بقى كمزي غيركم كمزي أي نو نتوم جي قام زي تردوم أوكي هم غير كامل اختتم محل فلهم تخريخا خمزون الله خمزي كلا حد جزء قلنا له ولا بزحج ساعات تجاجي أوكي زي سحتات ينيرو فشيلنا هنا قال مبالسي برسنال هابم يبليه بحد من قصص تهلي قلت من قصص بعبي فشيلة قال قبل يدلني ولا زخونة من قصص فشيلة زبل من قصة يلا بعيد عن زبلك كم زبيه لا الله بس هذا تصاوتك كوعسو نايك أدم إكسبرتس ساي قبرنير نايك أدم تصاوتي لك تاخونكم تسعيركم تلك يوم تسعيرنا حماقات نيرنا بلك أنا لو متصوت كن طبعا صارنا ذنوبرس ذنوف نيرو ميز بلك نتانا تحمقت سيقبلاني حجي فشلت قال خلو خوري أمو داتا قلنا تيبز زول منسي حجي تمنسي تخورمي خوف زي ما بالترايك حق سنة له عن صارت عماق سرعت عقلو صبيب وزخون نقر كقبر مفتانو إذا تسقاي بك حدا منسي سوين إحنا زعد لنياتات كوين نمبركو منسي كابها قول خادم سبيتو بإيرتراح قرفاكو نفلا ما قزي بإيرتراي تراي مغنياتو ولا بسحل تذكري ولا ناس النتي إيرترا من أسيات نبرخا خيدهم نبقى سي أنستون كاب عد قدي فومن أبز حج ساعات قلنا إيرترا وانفليز قبره اتمنى سي وص نحر ندو وينسبي ساعة بلا هجي إذا خوين خبك عقنا بسدة مسي زي مفرحو خاني كان زي ستايكن قبر لنا هذه سكالي الكازر يكون معرخ ندي دهلت نيرو بسدة مسي خا شعبية نويح سرادو نويح ليدادو ولا نويح محوران دابل كاز قبر نبر برينوش نروح حليفه بقى معلات فل شعبي أسقليل ومن خارج تمارسك تقبل تهلخا حفيشة وقن أفتي نتنقحت نايت من السيتة أكيد إمام زتالو وسبات وقن قالوا يوم كله يا لوجيكي أجت من السيتة دايك حاسب على بلك عخمتي بهجدة برينوش تجبر من السيتة له أبزيد بفتح برينوش ميرون سمسايس بمتكل سماين مدر النامش بمتكل كاباي بزي فرالي سبات كوفي لك عليك النبز عج ساعات مسايس بمتكل سوى الحد في اللي يبلان السياس كنت أفعله بزخونة مقديبن مش ولا نسونكم يمزبلو بنبزي عمت يمساق عم علالي أي قبلواني يرون كابز إحنا قرالهم بمتكل الفعلين قل نزي خنتايم قيرهم نزي ناي خمسة عينة نقحات مزميزهم سايز قبروا للو بتعمي مالتي يصير بزحنا قرت ولا ما عندك حاسب ويلس بزحنا إثيوبيا بحرنا زبل أفتناي بوليتيكاوي تاجل يزارب سني أوكي عجيب بزح قاعد سمع في منسيكا تايز عبس بحرين تاي بلعنا له قلق بفلح هذا عبي سبعيونكم بالنير تجي نهنا كله منسي تاي عبس توم زيناتهم كمان نهنا يلوم دا مقوت خلوهس واينات كخلوسي ولا يتطقموا له سوان النتكاي ولا سايكل اللاتني أي زورا نفيسة قال دعاء وعيلة قلنا تي مخانا ناتي يا مبالسي ميرون كمان زينات كناتي عند بالكانسي ناتي يجي إذا تعرف قالوا لا أنا زوج زغنا خيا خمسة لك خاوم تسيلك كنت متخلخة أبي نيرة حاسب قال خلاها سيرلو عمودا تاكن ميري نتي قد بحجز وردك أبدا قال أوكي بيرسوناليتي خد كورة طريقة
نتجيج هذا خرج له من سيجن كم زولا بزحج تردي وزم الله سالو نتي ولا نتني أبي أحمد كايدا أبي أحمد كرني عمشت عامت من سير ترى سلام سرح خمد له هجر ملو فنتي قبلنا نيرو دغا لا دواتهم تقولوا قبلنا له زبون ملو أجانا زيبكا تي بوليتيكا نبي كم زخد زولو ترينا عمود هذا كن انت قبل كادلي نزب زقال زولو من سي تزعم زقد برزنا بري اتبز موصلو زخيدن زولو زخدن كمزي مرة كنت تصابات قبص كمزي استايكو يسمعني بقى من سيس كجاكلو بلك عردني قبل العلاقة ونبزح نجر قلت كي مكاخون خلي ولا نحنا ونتكع كالي راهم قون خلنا عمود هذا قل بقى تي وعيد من سي نقعد راي تخور مين خوفا يبلا إذا أنت زي نقبر أنت معرنا مير نقدر من مطلع أنت زي تزاربني أنا يمتعرم كون أنا حقد زي زارب كان يمتعرم سلزي ما نسيك جاجا خلي خير مخولي أملا خمس كان إحنا أخوينا تحد حدياتنا قلنا جرى جبرنا قلنا زبون له زب لكن نتمنى سيكون زجاجي وسبعة له نعوم تارجت كيف تزارب تخليها جن تون تدمسي جدمسي نورمال حطهم رسح اختب لنا خلخان أتاج أملا يا أخ قليل كات عاركن خلخان توني زفالة جيت تونات كان تاي مثلا لو نتمنى سينتا خويني يسمعوا له بقى كامنا ميرز من لسسي ولا غنى خلا بقى بزي أختصدف في جيت تون كيف كبيرة زلها تدمسخها مالتي جي عبز قرب لو باخ بقى لي زخنا قل انتي عرستي بغومي خاط زارب حسيب كمثلا خالق تعليق عنك سنة ويكا قرب سمع ما شاء الله ثانك يو نسي بما جمرتا after زبل كان نقطات هافتوما I really have much respect لعاها first of all من تاي مسيليكا حجي نحنا مس كم زخماخا وي كم زخماخا من سيات شجري بنا من تاي تيلكا حجي ولا أنا كل جزء بلكاي هافتوم نعيتنا إف كان I don't have any problem with that مخنياتو نتقف كلها من تاي رئي مسيليكا rationality له أباخار تعاونت الله نعيتنا قفني نتوم وجني تبلو مسخاز قال سلو جيجا خبر خلو خاش نقلاتهم توصل إذا انتي بحال مسيليكا نايفت حق عزو تردي كاي خات قبرو زلها حجي ناتي انتايو تمودات ازبلك يا قبولي تتون قال علو حق خايخا سمعا كان ديو تقدم حجي قبرونا قال خمس بلكي عرالي زي قرب بيتش قبلك قال اموداتا كنت علامة انتايو اتل قبرو زد ناس نابزا حاشا من قد دخن كيد ايو تناتي موداتا انتاي كن حجز انتاي تقبرنا يحايش كابانا انتاي تدلي تيلكي حدا من اسي مساعدك صريحة تيلكا اوكي تبو ابي انتاي دلي سخاخ انتاي دلي كتفلت على كاختبلو لك سلازي تناتكا رئيتو ناي كم زخما حسابات قال مسعو ما يكون شجرنا كم تزبل كايو أبلع على خوينهم قلنا زمن إسيزي كم كعشو زعاتو لسباتات حجي نإساياس تساويت لنا إننا ندخسسنا خلنا نتا أبلع هقدر كنت قصتبها له مش نمنتاكم كم زبل كاس بما تكن مساخان كله السخا هذا حريقة كلها تاني إسياس خصولونات مكو أبلع علتهم مقال السلم تقومنا هذا حري كم تكن أزلقك لما تمتي خاتبن ما عتبلو ولا تمسعهم زلو أنا كنا هافتم مساي أنا ببوليتيكي أمسح الزارب مبر برسنال هافتم نعيش لا يكون كان دهلك دقافي ده أنا تقامي قلنا حواتنا we don't really care ترى غيرنا شخص ستنخل كنزار نخل who cares because power هذه إبنائنا مساء هافتم نعيش تشجرك حق زكاخل أنت تشجرات حق زنتخل بحسب شخص ستنخل كله تنحون عدلات دي سرعة دي تمرت دي كله كانوا قاعدة صباح حساب نخلنا بوليتيكا إذا ما يزي عندها ستنا نعلم لا هي يقنع يكوكا حجي زمان إسيكا إذا عينات التحساس بانت زي بالناس صباح نقول عدس كنقطو let's assume نحن نبال ما سي hypothetically عداتي نعمل انت يوم كقبرنا زوم سبات يوم نعنا حجز انت ناي فتحس سلمت على فتح خبات تغو نتوم أنصاري تبلهم سبات نعوهم بديمقراطياهم بفتحهم من قد سلط حزام وقع فتح انت يتخون مسيركا مرار تخو that's why دلاي فتح مخان لك كمرير بربرة موحد مخنياتو ديمقراطية تكريك على سنة الوقت بلتلقى أنا هفتم أبزي أمتي خاوردا كابلي أبزي أمتي خافتم كل مسألة كهتجلس لما تني خافتم لني متكل عن بوري خافتم لني as long as respect جيك حساب زاربك I don't have any problem إزاي أتشجر سلازم مودات هتعرف السنتين تأزلا تزحد فوان ناي تقرأي تعودي حاجة زين تقرأي دي أسي كوننت ناتي تقاوم سبب تقرأي حقت أجمع باي ذا واي تشوفوا أم جيرو بتحد وجن وني بالنير يشعو أتليس نتسألس كأني سو منا زوي ميري حجسي عصرت عامد زهان صنايم كمان قال سبات زفرس النازلهم هقدر بقى ويانا تجارو خمسين بقليل دعاء عبيل ناسي نحنا هنيس ناس زينبو مسترفت استتقوي وصيدوا أجي بطعمي بايزوي إذا حزن أبتك رئيسي نحنا انتهي زي كفلنا كل نقر مستزم لنا تزيز
ፖለቲካ ይፈልዮኒ ፖለቲከኛ እዚስ 10 ዓመት ሰሪሕና ኣሎ ሕጂ ተስፋ ቆሪፆም ድዮም ገለ ኣይኖም ከምኡ ዝዛረቡ ሰባት ኣለዉ ግን ከም ዝበልክኻስ ኣብ ትግራይ ሕጂ ንሕናስ በቃ ነጋውስ ይኹን ኮን ዝግብአና ከመንበቲ ሓደ ወገን ጥውኢሉስ ምንጥለ ቢልና ገለ ሕጂ ትሰብ እንታይ ኮይኑ ሕጂ ግን እንታይ ይገብር የብሉን ትሰብ ኢሞሽናል ኮይኑ ህግደፍ ተጠውዮም ስለ ዝሰዓርዎ እቲ ፅቡቅ ዝገበሮ ነገር ክድምሶ ይግባን ሕጂ ብጣዕሚ እየ ዝሓዝን ባይዞ ወይ ክርኢ ከለኹ ሕጂ ገለ ሰባት ይዛረቡ ሰሚዐ ኣነ እውን ርእቶታት ክህበሉ ቀኒ ገለ አንተም ሰባት ምሽት ህዝብ እዚ ደኣ ፖለቲከኛታት እዮም ፈላልዮም መፀኒሖም እምበር ሰላም ህዝቢ እዩ ንሕና ፖለቲካ ይዓርቀና ፖለቲካ የባእሰና እንዳበልና ንሰርሕ ነርና ዋጋ ከፊልና ኣሎ ዋይና ሕጂ ንህዝቢ ከምኡ ኣሎ ግን ሓፈሻዊ ድሓን ሜራ ዓርከይ ከየንውሐልካ ያ ና ታናተ ሕጂ እንታይ ምስ ዝኾነ ህዝቢ ምስ ጎረባብትና ክንተሓጋገዝ ክንደጋገፍ ሕማቅ ነገር ኣይኮነን ጀስት ፎር ደ ሪከርድ ምክንያቱ ጎረባብትና ተዘይቀሲኖም ባይደወይ ትግራይ ኣብዚ ሽግር ዝምእታዋ ቀጥታ ተጎዲእና ኢና 7,000 ኮን ንኸፍል ኣለና ጠስሚ ዶ ንልክ ኣለና ኢና ግን ኩሉ ግዜ እቲ መሰረታዊ ናትና ዓንዲ ማእከል ከምቲ ዓንተቦ ዝበልከ ናይ ባሕሪ መፅኡ ኣሎ ሕጂ ባሕሪ መፅኡ ኣብ እንድሕር ባሕሪ ደልየ ይብለካ ኣሎ እስኻስ ሕራይ ዋላስኪ ምስ ዓብ ክሰርሕ የበለኒ እንታይ እዩ ናትካ ረብሓ ሽዑታ ብለካ ሓደ መፅኡ ንሕና ብዛዕባ ህዝቢ ኢና ንቐድም ብለካ ወይለይ እቲ ህዝቢ እንታይ ጌርካ ዲኻ ቁጠባ ከተምፀሉ እንታይ ጌር ንኤርትራ ስለምንታይ ትበጋ ሃፍቶ ሃፍቲ ስለ ዘለዋ መፃኢ ስለ ዘለዋ ተስፋ ስለ ዘለካ እምበር ከምዛ ዘላታ ኤርትራ ዲኻ ትደልያ ዘለካ ካብዛ ዘላ ዝበለፀት ኤርትራ ንክትገብራ ኮ ኢኻ ንህግደፍ ከምኡ ይገበረሊካ ኮ ኢኻ ትቃወሞ ዘለካ ንኸምኡ ንክትገብራ ከዓ መሰረታዊ ናይቲ ሃገር ባሕራ ድዩ ሃፍታ ድዩ ከድልየካ ዋላ ንዓኻ መንግስቲ ኮንካ ንጥቕምካ እዩ ዘድልየካ ኣይበላዕና ኣሎ እንተኮይኑ ግን ወይለይ እሞ ኤርትራዊ ንኮይ ነበርና ኣላ ማስታ ዕድሜና ኮ ሕጂ ናብ 10 ዓመት ቀሪብና ኣለና ብስደት 15 ዓመት ተጌርና ኮ ኣብ ኤርትራ ናብ ኤሮፓን ዝነበርና ሓደ ኮይኑ እንታይ ዳ ኮይና ንቃለሰላ ኣለና ኤርትራ ስለዚ ኤርትራ ንቃለሰላ ዘለና ሃፍቶም ጤሳቦ ይትብል ኣለኻ ጤሳቦ ይብል ኣለኹ ወይ ከዓ ገዛ ይብል ኣሎ ሓደ ሃገረ ይብል ኣሎ እንታይ ኣላቶ ግን ኣብቲ ዓዲ ገዛ ኣላቶ የብሉን ጤሳ ኣላቶ የብሉን ከይደ ክሰርሓላ ክነብረላ እዩ ግን ዝብል ዘሎ ስለዚ እቲ ኣይበላዕናሉን ግን ሓደ ነገር ኣይበላዕካሉን ማለት ግን ኣይጠቕመካን ማለት ኣይኮነ ገዛኻ ኢሳያስ ስለ ዝዓፀቆ መፍትሒ ገይሩስ ክላስ ገዛ ዝብቆሎም እንታይ ዶ ነቢሮ ዝፈልጥ እየ ድኹዕ ይኹን ትብል ዲኻ ኣይትብልን ኢኻ ኣብኡ ክፀንሐካ ኢኻ ትፅበ ዘለኻ ታስዋኻ ትቃለስ ዘለኻ ናይ ፅቡቕቲ ኣብነት ኣብፅኻ ባሕሪ ስታይ በሊዕና ንፈልጥ ኢትዮጵያውያን ባሕሪ እኮ ብሰንኪ ባሕሪ እኮ ኣብ ሽግር ኣትዮም 60 ዓመት ፕላስ እኮ እዮም ዋጋ ከፊሎም ምሳና ክቃለሱሉ ባሕሪ ኩሉ መራሕቲ ኢትዮጵያ ሰለስቲኦም ክንደይ ህዝቢ ፅኒቶም ንኢትዮጵያውያን ማለት ኣሽሓት ንሕና ካ ከምኡ ዋጋ ከፊልና ኢትዮጵያውያን እኮ ሪኦሞ ዘይፈልጡ ዘይባሕሮም ዘይመሬቶም እንድሕር ይሃርፍዎ ኣሎስ ንስኻ ነትናትካ ባሕርስ ኖ እዚ ናይ ኤርትራ ልኡላዊ ግዝኣት እዩ እዚ ክትሕሱ ከዓ ጉቡእ ኣይኮነን ክትብል እንተዘይትኽእል ኮንካ እስኻ ካልእ ዕላማ ኣለካ ማለት እዩ እቲ ሰብሲ ካልእ ዕላማ ኣሎ ዕላማው ንፁር ዝኾነ ሰብ ግን እዚ መሬት ኤርትራ እዩ መሬትና ልኡላውነትናን ኣኽቢርና እንታይ ክንገብራ ዲል ክንገብር ኣለና እዚኣ ኻ ንፅርቲ ምክንያቱ ናይ ኣብይ ኣሕመድ ሕቶ ኢሳያስ ኣይኮነን ዘለዎ ወይዘ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ዝሓለፈ 5 ዓመት ትማሊ ንመጀመርያ ግዜ ኢሳያስ ኣልዕሉ ኣብ 5 ዓመት ኣብይ ኣሕመድ ዝሓለፈ ዓመታት ብዛዕባ ባሕርን ልኡላውነትን ኤርትራ ይዛረብ ነይሩ he never mentioned ኢሳያስ ዲክታተር ይበለ ኢሳያስ ፀላኢና ይበለ he never said that ትማሊ መፅኡ እዛ ዳዋ ተምፀለዋ ገለ ኢሉ ኸይዱ ትውዳ ካልእ እውን ሓንቲ ይበለ ንሰላም ይሰርሕ ከዓ ኢልዎ ትማሊ ማለት እዩ ድሕሪኡ ሒዝዎ ዝመፅእ ዘሎ ሕቶ ግን ንፁር ሕቶ ባሕሪ ኢትዮጵያ ባሕሪ የድልያ ኣሎ ዳስ እዚኣ ኢሉ እኮ ካልእ ሓንቲ ይበለ እስኻ ከንታይ ትብል ናብ ጠረጴዛ ስታሒዝካ ክትቀርብ ትኽእል ዓቕሚ ከለካ ዶ እዚኣ እታ ነጥቢ ናትና ማለት እዩ ስለዚ እቲ ፎካስ ናትና ደጊም ካብ ጌጋ ተማሂሩ ትመንእሰይ ኩሉ ትፅቡቕ ከም ዘለዎ ኮይኑ ካብ ጌጋ ተማሂሩ ሕጂ ከንታይ ክንገብር ኣለና ንሕና እንተ ሓቢርና እንተተጠርኒፍና ንዓድና ገፅና እንተጠሚትና ሓያላትን እኹላትን ኢና ጥምረትናን ንኤርትራ ፎካስ ምግባርን ግን የድልየና ኣሎ ኩሉ ግዜ በዞም ጎረባብቲ ወያነ ን20 ዓመት ንቃልስና እንታይ ጌራቶ ትፈልጥ ኢኻ 20 ዓመት ኮይም ተቃወምቲ ብትግራይ ገይሮም ምስ ወያነ ክሰርሑ ምስ ሕወሓት ኣይብልዑ ሽተይ ጌራ ንኩሎም ሒፋቶ ኩሉ ግዜ ብናይ ደገ ሓይሊ ተደጊፍካ ዝመፅእ ለውጢ ዳርጋ የለን ናተይ ርእቶ ማለት ስለዚ እዚኣ እታ ነጥማት እምበር ኤኒዌይ ግን ሓቂኻ እቲ ናይቶም ገለ ዝበልካ ኣይ ኣግሪ ሆፍሉካ ክዕረ ዘለዎ ነገር ኢኻ ይሰማዕ ባይዱ ፅቡቅ ሓሳብ እዩ لعبوا ما بقى أنا خلاص تكسر
اوكي طوالي دالاكينو تحالف دي ولا تعميو تحلف اوكي وين تعمى نفسي دالاكينو تزاربي بعد موقع عبي كوني دون السوقات سلزوانكي قدامك اوكي تزاربي حلو في لا تكالا دحان تزارب تعم دمسي سمعك كمنتي هقدمك شي ثانك يو طالع هابي ولا ذا برودكشن سلام ثانك يو سلاتي نصر زمانه العمخان حساسه خان نز نبر خيد خاني تصبغون حماهون مميخا كم سبب بدت زغز نبر كايدا ولا انا حامر وكيل كان احنا تغينا ذي بالكبول كده وتشمالي امبلي لومي امبلي صبح لا